السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا الدار البيضاء بوسكورة، المملكة المغربية الشريفة. إخوان، هذا السكن المتوسط ببوسكورة قرب الزهراء، إقامة الزهراء اللي كتبعد على المحطة ديال القطار بحوالي 300 أو 400 متر إلى بعد التقدير. هذا المشروع هذا كما كتشوفوا الاخوان ها هو السكن المتوسط، كيبدا ال métrage ديالو تقريبا من 66، كاين عندهم 66، 80، 86 تقريبا. هو هذا، واخا صورته بالليل ولكن بعدا اللهم نصورو. هاد الطريقة ديال كدي على اليسار غتخرج للشارع مباشرة فين كان الدرك الملكي قديما. على اليمين هنا راه تمشي لحي الازدهار وديار الكرم والناور وبزاف ديال المشاريع اخرى. يعني هنا كما قلنا قريب لمحطة القطار وقريب للطاكسيات. يعني كيبدا المتر ديالو تقريبا ب 9000 درهم، 180 الف ريال، كيتسمى بالسكن المتوسط. سكن جميل جدا، جا في موقع استراتيجي وجميل. نتمنى هذه المعلومات تكون فاتتكم الاخوان. ها الهواتف ديالهم، ها الموقع كما قلت لكم الاخوان، جا حدا الزهراء مباشرة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا تنسوا شعارنا الدائم، هنا الدار البيضاء، المملكة المغربية الشريفة. والسلام عليكم ورحمة الله.